مشاهدينا الكرام، شاهدنا هذه الظاهرة وهي الكتابة فوق إشارات المرور، شاهدناها ليس هنا فقط في الدويرة، وإنما رحنا عدة ولايات شاهدنا هذه الظاهرة والكتابة فوق الإشارة. هنا الإشارة تفقد المعنى تاعها. donc هنا على سبيل المثال كتب لي USMA، واحد كتب CRB، واحد كتب ملاحة. donc معليش راك ت supporter ما شاء الله، ولكن يعني التشجيع تاعك في اطار محدود. روح الملعب، دير اشعارات، دير تحيا USMA، دير واش حبيت، ولكن الكتابة فوق الاشارة هو شيء غير لائق، وخاصة انه بعض الاشارات اللي شفناهم تغير المعنى. على سبيل المثال واحد الاشارة اللي شفيتوا معنا كانت ممنوع تفوت 30، ثلاثة زادوا لها يعني خلوطه ولات 8، ولات ممنوع تفوت 80، وهذا الاشارة يتبدل المعنى، وبالتالي يقدر صاحب السائق ما يفهمش معنى الاشارة، وبالتالي حادث مرور. يا حبذا اليوم يكتبوا في هذه الاشارات يحبسوا هذا التصرف الغير لائق.